سلام الله عليكم ومرحبا بكم مجددا من أجل شرح نقطة من نقاط البرنامج، وهي نقطة la classification des stratégies ou bien la typologie des stratégies، بمعنى تصنيف الاستراتيجيات أو أنواع الاستراتيجيات. Alors, pour classifier les stratégies, on se base sur plusieurs critères. من أجل تصنيف الاستراتيجيات نعتمد على معايير مختلفة، والمعيار الذي سنعتمده في هذا الفيديو وهو معيار le domaine stratégique، c'est-à-dire la classification des stratégies selon le domaine stratégique. Le domaine stratégique c'est-à-dire l'activité stratégique. بمعنى غادي نشوفوا الانواع ديال الاستراتيجيات على حسب النشاط ديال حسب هذه الاستراتيجيه اللي تنهضروا عليها ان نشاط من نشاطات المقاوله اللي تيمس ولا اللي تيهم. اذا باش نعرفوا الانواع ديال الاستراتيجيات selon les activités on doit savoir les activités ديال l'entreprise. Alors comme vous savez فيما يخص les activités de l'entreprise il y a l'activité commerciale بأنشطة المقاولة. هناك النشاط التجاري والنشاط l'activité de production, l'activité financière, l'activité qui touche le personnel et l'activité de croissance et développement. إذا إذا كانت الاستراتيجية تهم النشاط التجاري في المقاولة تسمى باستراتيجي commerciale. Ici, la stratégie touche le côté de, ou bien concerne la production, alors dans ce cas il s'agit d'une stratégie de production. استراتيجية الإنتاج أو استراتيجية مالية إذا كانت الاستراتيجية تهم أو تمس الجانب المالي من المقاولة. ويمكن أن تكون استراتيجية de personnel. Si la stratégie touche le côté du personnel, et il s'agit, on parle aussi de la stratégie de croissance et développement, s'il s'agit d'une stratégie qui touche ou bien qui concerne la croissance et le développement de l'entreprise. إذا نحاول نشرحوا هذه الأنواع ديال الاستراتيجيات. إذا qu'on parle de la stratégie commerciale, dans ce cas on parle de la politique de marketing. إذا استراتيجية تجارية تعني سياسات التسويق، le marketing. لا بوليتيك دو ماركتين. لو ماركتين تتبازا السياسه ديال لا بوليتيك ديال الماركتين تتبازا على واحد القاعده تتسمى بلي 4 بي. البي الاولى البري، البرودوي، البيبليسيتي، البروموشن، اللي تعني لا ديستريبيسيون. يعني البي الاولى يعني البري، يعني السياسه كيفاش المقاول يمكن لها تحدد الثمن، واش دير لو بري دالينيومون سيتادير تبيع باش يبيعوا لي كونكورون، ولا دير لو بري دي كريماج يعني بري هوب باش يعني تطلع الثمن باش تسيبلي غير واحد لابارتي من لا كليونتيل اللي عندهم البوفوار داشا الفي والى اخره، ولا البري بسيكولوجيك اللي تعتمد على واحد لي كالكيل ولا الى اخره. لو برودوي هنا ملي تهضر على السياسه ديال البرودوي اذا تنهضروا هنا على الديزاين، يعني كيفاش الشكل ديال الديزاين ديال البرودوي باش لو كليون يشد البرودوي يعجبو، كونسير عاوتاني لومبالاج لو كونديسيونمون الى اخره. لا بيبليسيتي اي البروموشن اللي تتعني لا ديستريبيسيون، التوزيع ديال المنتوج. يعني ملي تنكونوا تنهضروا على تسويق المنتوج اذا هذا المنتوج واش يكون غير في واحد لي بوان دو فونت معينه ولا غادي يكون منتشر بشكل كبير فين ما مشيتي تلقاه الى اخره. جيد. فيما يخص لا استراتيجي دو برودكسيون، اذا هنا على لينوفاسيون يعني التجديد، يعني تلونسي شي برودوي جديد ولا تغير في البرودوي اللي عندك تدخل عليه تحسينات، اذا لينوفاسيون. فهمتيني؟ لا تكنولوجي تعتمد على لي ماشين، لا تكنولوجي هنا نتهضروا على لي مويان دو برودكسيون ولا ليكو، يعني هذاك المنتوج باش يتنتج هناك عده طرق. اذا انت تقلب على الطريقه ديال الانتاج اللي غادي تكون موان ديزون، اللي غتكون موان شير، اقل تكلفه، باش يمكن لها تكون عندها واحد لافونتاج كونكورونسيال بارابور لي كونكورون. فيما يخص الاستراتيجي فينونسيير، ملي تنهضروا على الاستراتيجيه الماليه بمعنى المقاوله واش غادي تعتمد على لي غوسورس انترن ديالها، يعني اللوطو فينونسمون التمويل الذاتي، ام انها غادي تعتمد على لا بوليتيك دي كريدي، يعني ولا تعتمد على سياسات القروض من لي زيتابليسمون كريدي. جيد. فيما يخص الاستراتيجيك او بيان لا استراتيجي دو بيرسونيل، يعني هنايا باش انها يكون عندها المقاوله باش يكون عندها واحد البيرسونيل اللي كاليفيي دائما تتسهر على لا فورماسيون كونتيني ديالو،
التكوين المستمر، يعني باش دائما تكون يسيروا المستجدات ويكون عندهم لو ريكريتمون هو فيما يتجلى به ادخال عمال جداد ولا اطر جديده للمقاوله باش تعطي واحد النفس جديد وجديد الى اخره، ربما لعده اسباب. مثلا تدخل الشباب اذا كان مثلا البيرسونيل ولا بلي اجي فهمتيني، باش تولي تضخ دماء جديده ونشاط جديد وحيويه في المقاوله الى اخره. وهنا احيانا المقاوله تتبحث انها تديفلوبي لا طاي ديالها تكبر، وباش تنجد السياسه تقدر تعتمد على التعاون، على لا كولابوراسيون ou bien le regroupement avec les autres entreprises. يعني تقدر تجتمع مع مقاولات اخرى. هاد لا كولابوراسيون ou bien le regroupement prend plusieurs formes. يعني يقدروا مثلا تكون لا فورم ديال لا فيزيون، يعني جوج المقاولات تيجتمعوا باش لاطاي ديالهم تتكبر، باش ربما بوغ افرونتي ان كونكيرون ولا شي حاجه بحال هكايا فهمتي. وكاين لابسوربسيون، لابسوربسيون حتى هو بحال لا فيزيون، ولكن كاين الاختلاف بيناتهم. لا فيزيون المقاولات ملي تيجتمعوا بجوج تيبقاو بجوج هم كاينين، ولكن لا فيزيون بحال المقاولات تشري مقاوله اخرى وتدخلها في وسط منها، يعني المقاوله اللي تشرات ديسباغي تختفي ولو باتريمون ديالها تيدخل، يعني داكشي اللي لو باتريمون ديالها لي ماشين والكابيتال ديالها وداك الامور ديالها والبيرسونيل ديالها كله تيدخل في المقاوله اللي شرات، وبالتالي المقاوله اللي شرات لاطاي ديالها تكبر. وبهذه الطريقه تكون نجات لا استراتيجي دو كرواسونس اي ديفلوبمون. وكاينه مثلا استراتيجي دانتيغناسيوناليزاسيون، ممكن على ان المقاوله باش تكبر تفكر على ان لو برودوي ديالها ديباسي لو تيريتوار ناسيونال، تصدروا لبرا، او انها تمشي لشي بلد اجنبي اخر وتامبلونتي تما شي فيليال شي ملحقه ديالها وكذا، وبهذه الطريقه تكون خرجات لانترناسيوناليزاسيون. وهادو اللي تنهضروا عليهم مازال غادي نشوفوهم في لي زوبسيون استراتيجيك واحد الدرس وتنهضروا عليهم بالتفصيل. اذا متمنياتي لكم بالتوفيق، كل من لديه تساؤل فليطرحه في التعليقات وسنجيبكم بكل وضوح وصدق. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.